مرحبا لكم فيديو جديد، واليوم رح نشرح لكم بعد التحديث الجديد انه شلون تلاقوا افضل سلاح بماينكرافت واللي هو المطرقة او بالانجليزي the mace. طبعا هذا التحديث الجديد يمكن اغلبكم ما بيعرف شلون تلاقوا له هذا السلاح او شلون تستعملوه، فاليوم راح اعلمكم بكل سهولة وبدون تعقيد شلون تلاقوها وتستعملوها. فبس شيروا الفيديو لرفقاتكم مشان يستفيدوا هن كمان، like واشتراك. وبس مشان ما نطول عليكم خلونا نبلش بالفيديو. okay شباب، فاول شي بدكم تسووه انكم تروحوا على ال biome الجديد او ال structure الجديد واللي هو ال trial chambers. طبعا هذا الشي ممكن تلاقيه لحالك بالكهوف مثلا او تحت الارض، او الطريقة الاسهل انك تروح عند قروي ببيع خرط خرط شي خرائط، وهو حيبيع وحدة بتوديك لهذا المكان، فبتلحقها بتصير هون. وهلا خلينا اعلمكم شلون تلاقوا الشغلات اللي بتخليك تسوي منها the mace. طبعا هون رح تلاقي شو؟ رح تلاقي مثل spawner ات. طبعا انا هلا creative فما في شي عم يرسبن، بس هون عندك زومبي، بس تقتلن رح يزت لك مفتاح، مفتاح بيشبه هذا، وبهذا بتفتح خزنات او vaults واللي حتلاقيهم هون. وهون في اكتر من لون، مثلا هلا هيدا عليها لون ازرق فاتح من تحت. وشو بيزبط علي اي مفتاح اللي معي حاليا؟ ال ominous trial key. طبعا هذا مو دائما بيطلع لك، بيطلع لك بس لما تشرب ال potion اللي هو ominous bottle قبل ما تقاتل mob ات، ووقتها بيتحولوا ل ominous mobs وبيعطوك هذا ال key بس تخلص من ال spawner. فبعد ما تشرب هذا ال bottle بصير عندك هيدا الخاصية اللي كانوا يعطوك اياها ال pillagers من زمان تبع العالم، اما هلا بدلوها ل bottle تستعمل ايمت ما بدك. فهذا شيء كتير منيح وسهل علينا هاي الشغلة. وبعدين بتاخد هذا المفتاح بتحطه بال vault، ومثل ما انك شايف رح يبلش يزتلك item ات كتير اسطورية كمكافأة. فهلا خلينا ناخد هدول، ومثل ما كنتم شايفين اعطانا شغلات يعني مقبولة كثير، لا هي حلوة صراحة اذا لاعب ال survival. بس نحن شو بدنا؟ بدنا ال breeze rod اللي بتاخده لما تقتل the breeze واللي هو ال mob الجديد اللي بيشبه the blaze. فهيدا سهل تجيبها. اما الصعب واللي هي heavy core، ال heavy core شلون بدك تلاقيها؟ انك تشرب potion ات، تجمع ominous trial key، وتفتح ال vaults اللي بيكون لونها cyan او ازرق فاتح من تحت. طبعا هلا هيدا لونها ما ازرق فاتح، فبدك key عادي. طبعا في نوعين key، لانه خلونا هلا نورجيكم الفرق بيناتهم. ما مبين عندي هون. okay يمكن ما حاطينه بال list تبع ال item ات، بس المهم انه في نوعين key، في واحد لونه cyan وواحد لونه orange مثل لون ال copper. فهلا اذا بنحط هذا هون مثل ما كانوا شايفين ما عم يشتغل. ليش؟ لانه اللون من تحت لون مثل فضي، واللي هذا بيشتغل عليه ال key اللي حكيت لكم عنه لونه orange. فانت هلا بدك تدور على vault لونه ازرق، وبتضل تسوي هيك، تقتل mob ات من ال spawner ات، تاخذ مفاتيح، تشرب من هذا اذا بدك ال item ات المنيحة اللي مشان تاخذ ال ominous key واللي هو ال key الاحسن، وبضل تفتح خزنات لبين ما يطلع لك ال heavy core، ويكون معك كمان breeze rod. طبعا خلونا نقول انت هلا جمعت هدول الشغلتين بعد ما قتلت mob ات، فتحت خزنات، شربت من هذا مشان يجيك ال ominous key بدل ال key العادي، وصار عندك ال item ات. هلا شلون بدك تجيب ال the mace او المطرقة؟ سهلة كتير، تاخد وحدة breeze rod بتحطها تحت، ما بدنا ال wind burst هدول خليهم. بعدين بتاخد ال heavy core تبعيتك اللي هي رح احذركم هلا هي نادرة فبدها وقت، مثل ما كانوا شايفين هلا انا فتحت خزنة وما طلع لي، فانتو بدكم صبر، بدكم حتى يمكن تلوتوا كل ال trial chamber وما يطلع لك ولا وحده، تروح تدور على وحده تانية من تاخذ خريطة تانية كمان يعني الشغلة بدها وقت وصبر. فانا هلا حاختصر على حالي وورجيكم شلون بتسووها، بس انتو جمعوها بتحطوهم هيك فوق بعض، ومثل ما انكم شايفين صار عندي هلا the mace. فاذا بدكم نسوي لكم فيديو عن تطويراتها او كيفية الاستعمال باحسن طريقة اكتبوا لي تحت بالتعليقات. فأما بس هذا كان كل شي، وهيك بهي الطريقة بتجيب the mace. okay شباب، هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى يكون عجبكم وفادكم. عندكم اي سؤال او كان في اي لحظة ما فهمتوا مني، انا ما كنت واضح بزيادة، فيكم تحطوها بال comment وانا بجاوب عليكم، برد على كل التعليقات اللي بقدر عليها. وبس شكرا على كل الدعم، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. وبس شباب، مع السلامة.